مرحبا بكم في حلقة جديدة من ديما معاك، وين ما تكونوا احنا ديما معاكم. واليوم باش نمشيو للساحل التونسي، باش نمشيو لمدينة من أجمل المدن متاع الساحل، باش نمشيو للمهدية. وباش نحكيو على المهدية وعلى جو رمضان في المهدية استدعينا لكم الدكتور خليل حمزة. مرحبا بك سي خليل. مرحبا، نشكركم على الاستضافة. ومهدية معروفة بالطبيعة بالحوت، ولكن اليوم باش نحكيو على ماكلة رمضان، باش نحكيو على أكلة خاصة هي اللحم الكسكاس. الأكلة ذي نعملوها في نهار عيد الكبير، نهار بعد الضحية، ولكن في رمضان باش ندللوا رواحنا نعملوا ساعات هذايا اللحم كسكاس. أيه، مالا توا تلبس الطابلية هذيا اللي حضرناها لك ونمشي مع بعضنا الكوجينة. لا، هذايا اللي هو اللحم في الكسكاس مناش يتكون؟ اللحم كسكاس. اللحم كسكاس به مناش يتكون؟ يتكون من اللحم العلوش de préférence، يتكون من شوية كلافس. شوية كلافس، من البرغل، السفناريا de préférence، السفناريا نتاع مهديه اللي هي تبدا فيها اقل سكر، تبدا صفراء مستخضره violet، وتبدا موجودة في الشتاء برك. وعندنا هنا والبصل الربعي يتقص شوية باش يطيب مع الشوربة. وهذا الكلي. والفاح من الفاح. الفاحات شوية فلفل اكحل، شوية ملح حسب الاذواق نتاع العباد وحسب عندهم ريجيم ولا حاجة هكا. وما عندناش زيت، بلاش زيت. خاطر نستعملوا الزيت نتاع اللحم باش هو في الكسكيس يطيب الشوربة، donc ما نزيدوش زيت بكل بكل. اول مرحلة باش نبداو نرميو نبسمسوا اللحم ساعة، نفوحوه ونحطوه مع الكليل. donc نرشوا عليه شوية ملح وشوية فلفل اكحل ونحطوا ما بيناتهم les branches هذوما نتاع الكليل. في ال recette l'originale نتاع مهديه ما يحطوش الكليل. ومن بعد نحطوا معاه السفناريا اللي باش تتفور، ونخليو شوية سفناريا الشوربة. باهي، d'accord. donc عندنا حاجتين باش يطيبوا. اي. شوربة واللحم. واللحم هذا الكل يتحط في الكسكاس. ça va. واش نحطوا في المقفول تو؟ في المقفول باش نحطوا بكل شيء من غير تقليه، ماء بارد من الاول. باش نحط هذايا. يعطيك الصحة. شنو هو الاخر؟ سفناريا. ونرميو البرغل. والبصل وقتاش؟ البصل توا. توا نحطوه. نقصوه شوية. الغرام بالكوجينه مليانة صغير، كل مرة ونشوف كيفاش في الدار عندي عمتي طيب على شيره، وماماتي طيب على شيره، وامي طيب على شيره، كل واحدة عندها الطريقة نتاعها وعندها وانا نجي نبدا نعمل في الفتن ما بيناتهم، هكا ماماتي تعمل هكا، لا تقول لي لا مش هكاكا. donc هذه كانت الرياضة نتاعي المفضلة. انا عندي لك مفاجاة. انا جبت لك الكتاب هذايا اللي انت تعرفه، اللي هو شكون اللي كتبته؟ امي، الوالدة نتاعك الله يرحمها. الوالدة نتاعو خديجة شليفه حمزة الله يرحمها، كتبت مع عليا مبروك الكتاب هذايا اللي اسمه مهديه une vie، اللي نلقاو فيه des recettes ونلقاو فيه على les traditions في المهدية، عاداتهم تقاليدهم لبسهم شنو يلبسوا في العروسات. حبيت نعمل لك المفاجاة هذيا. عايشك عايشك. voilà، merci. ونرميو البصل نتاعنا مع البرغل. donc توا باش نحط الكسكاس نتاعنا. الكسكاس نتاعنا نحطوا اللحم والسفناريا، bien sûr الكليل معاه، ونمشيو على رواحنا. توا يظهر لي اللحم تاعنا طاب. صحيح. توا باش نخرجوها. اي. ريحه. donc سي خليل هذايا هو اللحم كسكاس اللي تعرفوه انت؟ اللي نعرفه من ماماتي ومن عموماتي ومن خالاتي ومن امي.